بين الجبل والبحر تمتد منظومة إشكل بنزرت، أرض فيها النور والماء والريح يتحاوروا في صمت قديم عمره 1000 سنين. مكان عاش دائما على توازن بين الماء الحلو والمالح، بين الحيوانات والناس. في قلب الفضاء ثم شكون اختار يكون شاهد على جمال الطبيعة وتحولاتها، منهم السيد بدر الدين جمال اللي هو مصور وناشط بيئي تونسي يراقب في بحيرة إشكل والمناطق الرطبة اللي دايرين بها منذ عديد السنوات، ويوثق بالعدسة متاعه تفاصيل الحياة وتغيرات اللي تمر بها المنظومة باش ينبه ويفهم ويفهم ويحافظ على الذاكرة الحية متاع المكان. مبدأ الترخيص اكسبسيون الحدائق الوطنية تاع تونس. كانت في الربيع تجيو الناس من كامل مناطق الولاية، من شمالها جنوبها شرقها الغرب، وحتى من خارج الولاية في بداية الربيع، وخاصة في عطلة الربيع. العشش والخيام والقواتل والبريرك، حتى اللي عنده فراشية يعمل زوز عواد وعطيه وين يكن راسه. كان معناها عبارة على مهرجان يعني يستمر لفترة طويلة، على خاطر في الربيع بعد موسم الشتاء يبدا التدفق نتاع الماء يعني في الحمامات يكون قوي برشا. انا نحكي لك قبل ما يتبناو السدود اللي على الاودية. منذ آلاف السنين بحيرة إشكل وبحيرة بنزرت مربوطين ببعضهم بنظام مائي دقيق. الماء تمشي من الجبال نحو إشكل ومنها توصل للبحر عبر بحيرة بنزرت. المنظومة هذه كانت 3 قرون تحافظ على التوازن بين الماء الحلو والمالح وتغذي الحياة النباتية والحيوانية في إشكل اللي ولات مع الوقت ملجأ للطيور المهاجرة من كل القارات. لكن في العقود الأخيرة ومع بناء عديد السدود على الأودية اللي كانت تغذي إشكل كيف سد جمين، سد غزالة، سد سجنان، المالح وسد يونيس، تدفق الماء الحلو تقل برشا وتبدلت الدورة الطبيعية للمياه في المنظومة متاع إشكل. تسعين في المية من الماء تاع بحيرة إشكل هو ماء بحر. في الصيف وقت اللي ينقص الديبي نتاع الماء خاطر النيفو نتاع البحر يهبط زاده فعل ليفابوراسيون، تولي لي شونج موجود لكن ماهوش كبير برشا. وقتها تولي التمبيراتور نتاع الماء تسخن، البحيره العمق نتاعها ما فما بلايص ما يفوتش. انت تنجم تشوف عصافر في وسط الماء واقفين ما سان ديباس با لي 10 15 سنتيمتر. في اغرق بلاصه يمكن باش دب الجبل ثم يمكن متر، بس سينو الباقي كل بين 30 و 30 و40 و70 سم. دونك في 30 سنتيمتر و40 سنتيمتر لي فين تاع سخانه دونك يسو مولتيبلي. دونك لو فينومين ديفابوراسيون ديفابوراسيون دونك ياكسونتيي معناها يولي اكثر. دونك تبخر الماء الحلو يبقى كان المالح. تعمل دي بيك دو سالينيتي تنجم توصل حتى 80 90 غرام بار لتر. مش مازال شكون يعيش غادي. احنا عشنا داير قبل، عشنا دي كات بورتاليتي نتاع الحنشه نتاع البوري، شفنا معناها دي كونتيتي معناها في الشط لهنا الحوت معناها خارج ميت كداس والصنور ولهنا خرجوا فيه ميت من الدنيا خاطر يخرجوا لي كورون، خرجوا فيه يعبوا فيه السيترنات ويزوا يطيشوا في القرعه ويحرقوه لهنا معناها مش بعيد لهنا باش دونك صارت الحق ايش صارت معناها عاشت معناها دي مومون معناها تراجيك نقول. اشكل يا اشكل الجبال نخلوقي من حالك ضاقوا، كل مرة تصبح في حال نرجع في رجالك يتلاقوا، ليلي راهو عليا طال الراجل ما يتلفش رفاقه.
اشكلنا جيتك نتعنى زعما تزهل أيامات، تغني الزبوسة بالرنة وترقص غر وجرمانات، وتتكل غنجة تستنى في أمك دارب زعما جات. اشكل يمزة هينا الكل غزالة وزومين وسجنان، محلى رواقيبك الطل بطم وزبوس وريحان، زيت وطابونة وعسل، فرحة ولمة ومهرجان. اشكلنا ولا بغيك ولا نرضى بغيرك رفيق، من الصغر أنا نرتع فيك ولا عمري حسيت بضيق، والدنيا كي دارت بيك سموا الحرير شواليك.